جدا على مرمى المخيني. هنا لدينا الكرة لكنها في المكان، في المكان. لعيب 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 الولد، يمر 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 يمر، انظر ما يصنع. الله على الكرة الأولى، المحاولة الأولى ابعدت الى بايش، بايش يسدد، الله! ومن غيره ومن غير بايش يسجل للعراق. كل البدايات بايش، كل البدايات بايش. الله عليك يا ابراهيم، الله عليك يا ابو خليل. ابراهيم بايش يضع العراق في المقدمة. ابراهيم بايش، اعيد واقول بايشكم حلو يا عراق، بايشكم حلو يا عراق. ابراهيم بايش يضع اسود الرافدين في المقدمة، لكن الم اقل لكم امرا؟ قلت ولا ما قلت بان العراق سيسجل من تسديده من مسافة بعيدة؟ انا اللي اقوله يصير، انا اللي اقوله يصير. وبايشكم سجل، افتتح امام العنابي، افتتح التسجيل نعم امام العنابي، وكذلك فعل هذا الامر هناك امام السعوديه. بايش، ومن غيرك يا بايش يضع الكرة الامامية. ايمن حسين، كل الطرق تؤدي الى ايمن حسين، الى ايمن حسين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله على ايمن وما يقدمه. اوه، هذا ايمن ولا رونالدو؟ هذا مين هذا؟ هذا ما اعرفه انا. ايمن فوق، نزل ايمن، استلم ايمن. هذا يحاور، هذا ملبوس اليوم، هذا ملبوس. ايمن حسين يقدم، يسجل ثاني الاهداف عن طريق الامان مرة اخرى يا عراق، يعود الامان مرة اخرى يا عراق. هسه يجي الثاني من امجد عطوان. هسه يمر جميل، يلعبها جميل، خطره، راسهم يابس، راسهم يابس العمانيين، العمانيين يا عمان. ماذا فعلت عمان؟ تأتي بهدف التعادل. عن أي جنون نتحدث؟ جميل يمر، جميل ويلعب الكرة على رأس عمر ليسجل التعادل لعمان. عمان عادت، عمان ما تبي تجيبها على بر البر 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 البر. عمان تسجل ثاني الأهداف عن طريق عمر، عن طريق عمر. منتخب ميبس راسه، منتخب ميبس راسه. 2-2، 2-2. خليج البصرة غير، خليج البصرة غير غير غير. و2-1 او 2-2، لا والله صارت 2-2، تغيرت الى 2-2، هكذا اصبحت 2-2. لا يرضى كاساس، ما تروح ترجيح، هي تبي تروح ترجيح. ايش عندكم؟ ايش عندكم؟ هذا امجد عطوان يلعب الكرة العالية، خطيرة عراقية، الله! لا، ما يحدث هذا امر غريب، ما يحدث هذا امر عجاب. لا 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 يا عراق، ماذا فعلتم يا عراق حتى بالانتصار تكونوا بالجروح، حتى بالانتصار يخرج بطلوع الروح؟ ماذا يفعل العراق؟ ماذا يفعل العراق؟